عايزين نعمل المهارة دي لما اقف بالمؤشر ماوس في خلية يلون لي التقاطع بلون والعمود ده بلون والسطر ده بلون وهكذا. نعملها ازاي دي؟ هنبدأ ننفذ. هعلم المنطقة اللي انا عايز انفذ عليها الكونديشنال فورمات دي، وانا عندي الفورمولا اللي هي ان انا هاخد الفورمولا بتاعت الكولوم دي وابدأ اطبق بيها كوبي، عشان بحبش اكتب في الكونديشنال فورمات الفورمولا لانها بتعمل مشاكل. فالحل ان انا بكتبها بره وبعدين ابدا استخدمها، واقول نيو رول، بعد كده اختار يوز فورمولا، وبعد كده اعمل كنترول في هنا، بعدين اعمل فورمات لون بسيط هادي وليكن الاخضر الهادي ده. اوكي اوكي خلاص. اي سطر اقف عليه هيديني الايه، اي عمود يعني بيلون لي العمود باللون اللي انا اخترته. يبقى ان انا هسلكت تاني، اخد بتاع الرول لوحديه، لون تاني هعمله اي لون تاني وليكن ازرق مثلا فاتح بردك، وهعلم بردك ده بقى ما عملتهمش الاتنين مع بعض كل واحد عشان كل واحد لون. كان ممكن استخدم اور واعمل كل الاتنين مع بعض لو هما لون ايه واحد، لكن انا هنا استخدمت دي لوحدها ودي لوحدها، هي كأنها اور بردك، بس الفرق ان هي هيطبق القانون ده لوحديه وده لوحديه، وده هيديله لون وده هيديله لون، وخلاص على كده. ساعتها بقى اما باجي اتحرك كده، طب انا كمان عايز اللي هي دي نقطة التقاطع دي تبقى لون مختلف عن الاتنين دول، فبرضك انا كده بقى هستخدم اند، القانون بتاع اند ده بتاع نقطة التقاطع، هو نفس الامرين بس اند، وغير اللون. اختار الكونديشنال فورمات بتاعي بردك السلكتد اريا، بعد كده بردك كونديشنال فورمات واقول له نيو رول، بعد كده اختار دي، وبعد كده احط كنترول في او بيست كده، واختار فورمات. مش هحط، ممكن احط بقى بوردر مثلا، اختار اللون بتاعها كده وخلاص على كده. ممكن اختار لون بردك بس غير اللبني وغير الازرق، ممكن اختار لون تاني وليكن اللون ده، اقول اوكي اقول اوكي كده. بقى اي مكان هقف فيه هيديني التلات الوان اهم، النقطة اللي في الوسط والنقطة اللي هي دي لون، واللي هي نقطة التقاطع. بكده قدرت ان انا، هي بس الحتة الاخيرة ان انا كنت مثبت في عامل كود هنا، فيو كود هنا، كود اللي هو كاتب هنا المرة دي ابلكيشن دوت كالكوليت، عشان بدل ما ادوس F9 عشان يحرك لي المؤشر ده، كاتب انا في الفيو كود دي كاتب ايه، application dot calculate. ممكن اكتب target dot calculate، وممكن ده بديل F9، واسجل او احفظ الملف save as excel macro enabled workbook دوت امتداده هيبقى دوت xlsm، طالما في ماكرو، طالما في ايه ماكرو. وبكده يبقى المهارة بتاعتنا دي خلصت.